السلام عليكم. النهاردة هنعمل الغريبة. شايفين؟ دايبة وحلوة جدا. هنعملها كده بطريقة اقتصادية ومش هتاخد مننا اي وقت، بالقمع كده، وهنخلصها في ثواني. بجد سهلة جدا. يلا نشوف الطريقة. بس لو اول مرة تشوفوني، انا هند سليم ودي قناتي. متنسونش في اللايك والاشتراك عشان يوصل لكم كل جديد. نقول بسم الله. هبتدي كده. لو في مضرب او العجان زي ما انا عملت، هجيب 300 جرام من السمنة، حطها في التلاجة. لازم تبقى جامدة بالطريقة دي. هضيف عليها 150 جرام من السكر البودرة، ونص كيلو من الدقيق، 500 جرام. هناخد بقى المكونات الحلوة دي ونبتدي بقى نضربها كده كويس جدا حوالي ربع ساعة. طبعا هنهدي السرعة الأول، وبعد كده نعلي بقى السرعة بتاعتنا لحد ما القوام يبقى عندي ناعم وفاتح بالشكل الجميل ده. شايفين؟ فكل ما تضربيها كويس كل ما النتيجة معاكي هتبقى حلوة. طبعا احنا عايزينها تنزل من القمع بكل سهولة كده. حلو قوي. هشتغل بقى بيها على طول، مش هركنها ولا اي حاجة. شايفين القمع ده القمع الجميل اللي انا هشتغل بيه. لو مش متوفر هتضطري بقى ان انت تعيني العجينة بتاعتك ديت في التلاجة لمدة ساعة، وبعدين تبدأي تشكليها بايدك. هي نفس المكونات بالظبط، بس هتضطري ان انت بس تسيبيها في التلاجة ساعة، وبعد كده تشتغلي تكوري بقى كورة كورة كده بايدك. لكن الطريقة بتاعتنا دي طريقة سهلة جدا. صراحة ما خدتش مني يعني كام دقيقة كده وخلصت العجينة كلها. يعني في ثواني هتعملي احلى غريبة. هتبدأي بقى تعملي كور صغيرة كده، بتنزل بقى الشكل بالظبط زي الغريبة، ومش محتاجة ان انت تكوري بقى ولا الكلام ده. حقيقي خلصت الكمية بسهولة وما خدتش مني اي وقت. مفيش اسهل من كده طبعا. نخلص بقى الكمية بتاعتنا بنفس الطريقة، وحاولي ان كل المقاس يبقى قد بعضه. هي ما تقلقيش، هي مش بتفرش في الفرن ولا اي حاجة. نجيب بقى اي نوع بقى سبرينكل او مكسرات المتوفر عندك، ويبدأي بقى شكلي بيه كده الاشكال. يعني ما مش محتاجة حاجات غالية ولا اي حاجة. كل الطريقة بتاعتنا اقتصادية وحلوة جدا. هي اصلا الكمية بصراحة عملت كمية حلوة جدا، وبنص كيلو كده هتقدري تفرحي الاولاد بشوية بقى غريبة حقيقي خطيرة. خلصت بقى الكمية كلها بالمكسرات اللي عندي. وبعدين طبعا انا مسخنه بقى الفرن على 200، وبعد كده بقى بتهدي النار على 180، وبتدخليها بقى الفرن. طبعا كل بقى 5 دقايق كده تفتحي عليها تبصي عليها كده ايه، تطمني عشان برضو ما تتحرقش منك. احنا مش عايزينها غامقة في السوا، عايزينها من فوق كده فاتحة ومن تحت بس مستوية. طبعا مش هتحركيها من مكانها في الصاج خالص غير لما تبرد خالص، يعني لما تبقى هادية كده وبردت هتلاقيها بقى بالجمال ده. شايفين؟ خطيرة حقيقي، ناعمة ودايبة وحلوة جدا، غير بقى طعمها الخطير. بجد جربوها على الطريقة الحلوة دي، سهلة وبسيطة ومش هتاخد منكم اي وقت. حقيقي من اسهل وصفات العيد اللي هتعمليها بكل سهولة. يلا جربيها، واشوفكم على خير ان شاء الله في وصفات احلى واحلى. كان معاكم هند سليم. باي باي.